من الشعب العراقي، لا كفيلكم العباس ندوس على راسه وراس ابوه بالقندره. كائن من يكون، وين ما يصير، ما طلع لسانه ويسوي هيك. لك منو انت؟ ابوك ما تعرفه. بالميدان نقص جناحه، يسامح خل يفتح ساحه. بالميدان نقص جناحه، من نختار نطيح الغم، بينا يندق يشبع ضم. من نختار نطيح الغم، بينا يندق يشبع ضم. بابا احنا ما نقعد راحة. انا واحد من الناس ترى مو رياضي، بس من واحد يتمادى على شخص فرد رياضي او غير رياضي من الشعب العراقي، لا كفيلكم العباس ندوس على راسه وراس ابوه بالقندره. كائن من يكون، وين ما يصير، ما طلع لسانه ويسوي هيك. لك منو انت؟ ابوك ما تعرفه انت. وقت خلاك تتمادى على السيادة، مش ذاك الوقت نسحق على فاده. انت ودولتك خادم للامريكا. انت ودولتك. انت ودولتك خادم للامريكان. للامريكان. اخلاقك عارية من نزعه اجدادك. وقت خلاك تتمادى على سيادك، مش ذاك الوقت لسحق على فادك. انت ودولتك خادم للامريكا، اخلاقك عارية من نزعه اجدادك. دولة ادغثها ضحكه اشطبها بالتاريخ. دولة ادغثها ضحكه اشطبها بالتاريخ، بالتاريخ. يونس من ضحك نساك ميلادك. يونس من ضحك نساك ميلادك. هل الخلوني يمك انا اصير رخيص، والا دايسك انت ويا قوادك؟ انا هلي الخلوني يمك انا اصير رخيص. احنا اللي عرسنا بدارك، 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 احنا اللي عرسنا بدارك. خلفنا ببيت الجيران، خلفنا ببيت الجيران، احنا اللي عرسنا بدارك. خلفنا ببيت الجيران، احنا اللي خلفنا ببيت الجيران، احنا اللي عرسنا بدارك. قال القص لسنهم قلة مو هي قبل قصينا شف من الوهابية. قال القص لسنهم قلة مو هي قبل قصينا شف من الوهابية. طويل الدنيا قلهم من نريد نصول ونطب للسعودية. طويلة الدنيا من نصول ونطب للسعودية. ونطب احنا اهل الملعب. ونطب. ولك والله وقت صاير تقص، ما اسمع، صاير تقص، صاير تقص لسان وامك رابية بحضان. دولة تهزها ضحكة احترف بيها شلون. اظن تتبخرون بمطقة الكرخان، وعلم نزع الورد 91، او علم نزع الورد 91 او 90، ولبس الذيب خاك ويطرد الخرفان. ولك والله وقت صاير تقص لسان وامك رابية بحضان الامريكان. دولة تهزها ضحكة احترف بيها شلون؟ اظن تتبخروا من تسمع الكرخان، وعلمنا اختاض رجع 91، ارجع 91 ولبس الذيب خاكي ويطرد الخرفان، يطرد الخرفان، ألبس الذيب خاكي ويطرد الخرفان. اخذ لك زلمه، ما عليك زود، ما عليك زود. اخذ لك هيك زلمه، ذالك مرتين، ذالك مرتين، مرة بكلته وبالضحكة يا ابو فلان. ولك والله وقت صاير تقص لسان لسان وامك رابية بحضان الامريكان. دولة تهزها ضحكة احترف بيها شلون؟ احترف بيها شلون؟ اظن تتبخرون بمطقة الكرخان، او علي منزعل ورد 91 ولبس الذيب خاكي ويطرد الخرفان، يطرد الخرفان. اخذ لك هيك زلمه، قال لك مرتين، مرة بكلته او ضحكته يا ابو فلان، يا ابو فلان. واحنا ندور عليه شريط لب، واحنا ندور عليه، واحنا ندور عليه، واحنا ندور عليه.